وراسك بدي كسره لانك قليلة ادب. قليلة ادب. حسابي من مين؟ انت من اما من اما حساب، لانه ما عندهم ولا عمل جوا وعندهم انا انا بنت بنت انا بنت انا بنت نحن ما عاد بدنا اياكي لانك قليلة ادب وما عم تسمعي الكلمة. هيك بتعمل فيني هيك؟ ايه هيك بدي اعمل فيك، بدي كسره لراسك. ايه انا بنتك، انا بنتك. واذا بنتي بنتي بتقول لك عيط علي، عيط علي، انت دايما تكسير راس. بدها تكسير راس؟ شايفك شلون انك قليلة ادب؟ شايفك حدا بيقول لبابا بده تكسير راس؟ مو عيب عليكي؟ يعني شو ما عليكي؟ لانك انت ما تسمع الكلمة وحياة الله امك. ايه وبتربي لأمك مرمونة انت بنتي. نحن عم نمرمرك؟ ليش ما عم تسمعي الكلمة؟ ليش ما عم تسمعي الكلمة انت؟ ما قلنا لك اقعدي بالمطعم، ليش ما كنتي تسمعي الكلمة ما كنتي تقعدي؟ ليش؟ ها؟ ليش؟ ما عاد بدنا اياكي، نحن هلا بدي زتك لبرا. لا والله ما عاد، ما عاد. لك ما عاد بدنا اياكي، ما عاد بدنا اياكي، ما عاد بدنا اياكي، خلص ما عاد بدنا اياكي. ما عاد بدنا اياكي، بتعملوا فيني إيه هيك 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 هيك. ايه هيك بنعمل فيكي، ايه هيك بنعمل فيكي، لانك انا بنت عوني والله انا بنت والله انا بنت. ما بدنا نسامحك لانك قليلة ادب وقليلة ترباية، يعني بالشوم عليكي حتى يقولوا ما فيكي ترباية، يعني مو مربينك. انا ما عم بسمع الكلمة، هذا بتعمل فيني اذا ما هذا الكلمة هذا بتعمل فيني. ايه بدي اعمل فيكي هيك، ايه بدي اعمل فيكي هيك اذا ما سمعتي الكلمة، بدي ارفعك فلقة بالقشاط وكسر راسك. يعني الشوم. ما دي بضرب، بضرب حسابك بالبيت، حسابك عندها. حسابي عند مين؟ عند امك. عند امي، امي ما لها جاي، بتضل عند شهد. ما لها جاي، بتضل عند شهد بالحج. لا والله انا لعبان علي كثير. شو؟ ايه ما لها جاية ماما، ما لها جاية. وإذا ما لها جاية ايه. بتصل فيا بلاقي هذا عم امي ودعي لي. طيب لي وشلون بدك تتصلي فيها؟ ما معك رقمها. كيف بدك تتصلي فيها؟ انت بتتصل فيها. لا ما عاد اتصل فيها، انا خلص ما عاد بدي احكيها. لانه هي ما بدها تجي، فانا زعلت منها ما عاد حاكيها. لا والله بدنا ما كون ما عاد انت انا بدي نام، ما كون ما بعد نوم نوم ما في والله ما في ما في بدي العب لك ما بدي اياكي بكل البيت، بدي العب. لك بدي اخلع رقبتك. بدك تنامي هون؟ هون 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 هون. لك بومبيت لك بس ولا كلمة، مشان ثاني مرة بس قل لك خلصنا لعب بنخلص لعب، بقول لك روحي على البيت بنروح على البيت، بقول لك عدي بالمطعم بتعدي بالمطعم، ما بتقدري تحوصي، ما بتقولي بدي اروح على والله العظيم تجي أما من السعودية رح إلا تجي تكسر راسي. كسر راسي؟ ايه بدي كسر راسك انت يا حيوانة. أنا مو حيوانة، أنا مو حيوانة، أنا بنت. شو بتعمل معي؟ شو بتعمل معي؟ لك ما عاد نحبك، ما عاد بدنا اياكي. لك ما عاد بدنا اياكي. لك ما عاد بدنا اياكي. لك ما عم نحبك، ما عاد بدنا اياكي. لانك قليلة ادب. وما عم تسمعي الكلمة. لا تلعني هيك. لكن شو انت؟ أنا بنت وإذا بنت وعيادة لا، وأولاد. مالك ليش عم تعمل فيني هيك؟ لك مالك حياتي ومالك عمري، بطلت حبك أنا. لا لا بطلت حبك أنا، بدي أحب لا روان. عم تضربني، لا تعمل حالي نوني. تعال تعال طب يا بابا يا بابا، ليش ما عم تسمعي الكلمة؟ انت ليش ما عم تسمعي الكلمة؟ طب مو عيب يا بابا قدام العالم؟ لا انت، انا عم بسمع الكلمة. لكن شو؟ قلت لي هذه المرة شو ما بدي تلعبي، انا ما عندي شيء. ايه اخذتك ولعبتك اول يوم، طيب ثاني يوم وثالث يوم، هلا اليوم، طيب مو عيب قدام العالم يا بابا؟ طيب شفتي اولادهم قعدوا وما تحركوا، الا انت صرتي بدك تطلعي، مو عيب؟ عيب ولا مو عيب؟ ايه طيب نحن قلنا لك عيدي عيدي اول مرة وثاني مرة، ليش ما كنت تسمعي الكلمة؟ ليش ما كنت تسمعي الكلمة؟ لأنه أنا قلت لي هذيك المرة وين ما بدك أكتبي. ايه بس هذيك المرة مو كل مرة. طب مو البابا والماما ما بنقول لا؟ ايه انتوا عم تمرموني ما تخلني، لأنه صوت لا ساعة عم تضربوني، ساعة عم تضربوني، ساعة عم تضربوني. طب يا بابا، طب هلا انت ما عم تسمعي الكلمة، مو لازم تسمعي الكلمة. طيب يا بابا، هلا إذا سمعتي الكلمة مو بنحبك وما بنعود نضربك، طيب ليش ما سمعتي الكلمة أنت؟ وحياة عينها تضرب أسمع الكلمة. وحياة شو؟ وحياة عمرك تضرب أسمع الكلمة منيح. أكيد. وعد. وحياة شو؟ وحياة عمرك تضرب رح أسمع الكلمة. أكيد. وعد. خلاص.